السلام عليكم خوتي خواتاتي داخل الوطن خارج الوطن، كي درتو لاباس عليكم. دابا يا خوتي جيتكم بواحد الوصفه زوينه يديروا يستعملوها الدراري صغار ولا كبار، راها مزيانه الكحه. ودابا قبل ما نبداو اخوتي كنتمنى من الله تعالى اللي مريض الله يشافيه، واللي بعيد الله يلاقيه مع احبابه، واللي ما كتولدش الله يسهل عليها تولد، واللي ما مجوجاش الله يسهل عليها تزوج، واللي مات الله يرحمه وينزل عليه الرحمه من هاد الليله. دابا يا خوتي غادي نبداو. عندنا هنا هاد اللفت هذا، ها هو هاد المكور هذا، وعنده هاد بحال اللون، بحال اللون د الفجل من التحت، هذا راه زوين. هاد اللفت اخوتي راه من داكشي زوين للكحه، يستعملوها الدراري الصغار يستعملوها حتى الكبار. دابا في هاد الوقت هذا كاين البرد ومع الدراري الصغار كيبقاو يتعراو في الليل، ولي الدراري الصغار ملي كتكون فيهم ديك الكحه راه ملي كيكونوا ناعسين في الفراش مساكين كتبقى تجهد لهم ديك الكحه بزاف. وتا بنادم اللي كبير، حتى حنا بروسنا ملي كتكون فينا هاد الكحبه هادي فهمتي، غير كنكونوا في الفراش سخونين الواحد تيبقى يكحب حتى كيتقطع الصدر ديالو. كنديروا هاد اللفته خوتي هادي، راه اش غادي نقول لكم، راها مخيره مجربينها للدراري الصغار والكبار، راها من داكشي. دابا يا خوتي غادي نبدا نوريكم الطريقه ديالها. بسم الله. دابا وقت اللفته هادي راها موجوده، راني غسلتها وراه مزيانه. هاد اللفت هادي كل زعما الناس راه مجربينها زوينه، كل وحده كتقول لك اودي راه اللفت راه من داكشي زوينه لهادشي ديال الكحبه الدراري الصغار. كنقيوها هكا مزيان، حتى كنقيوها باش نحكوها. ومنين تبغيو ديروها خصكم ديروها شويه، بحال دابا ديروها من مع ديك جوايه العصر وتخليوها حتى الليل باش كتصفي داك السيرو ديالها مزيان. وكنحكوها هنا في هاد الحكاكه هادي اخوتي هكايا، ها حكوها بديك الحكاكه مسدوده، واللي بغى يديرها بديك الطحانه ديال الضو يديرها. حنا دابا كنوريكم الطريقه اللي غادي ديروا ليها، وراه مجربينها للدراري الصغار مجربينها للكبار، راه ما كتبقاش فيهم هاد الكحبه هادي. وفي هاد الوقت هادي راه غير وقت البرد، راه الله يحسن العوان. وديروا داكشي القدر اللي غادي تشربوا لوليداتكم في الدار، اللي عنده جوج كل واحد الله يخلي له ولادو. وتا بنادم كبير عاوتاني واخا يكون راجل كبير ولا مرا كبيره حتى هي ديرها راها زوينه. حتى كنحكوها هكا مزيان، ها هي فاش حكيتها هكايا. شتي دابا فاش حكيتها هكا. ولا عندكم حتى عندي شويه الحكاكه، عندي شويه عينيها كبار، الا عندكم ديك الحكاكه اللي عويناتها مسدودين حتى ديك استعملوها وحكوا بها. كنهزوا سنيده. بسم الله. كديروا معلقه كبيره ديال السنيده على حسب اللفت اللي دايرين. الا درتو لفته كبيره ديروا 2 معالق. انا دابا عندي هنايا لفته كبيره هكا، حتى كنخلط هادشي مزيان هكايا باش كيدخل داك السكر في وسط اللفت باش يطلق داك السيرو ديالو. ولا قديتو ديروها الصباح وغطيوها وخليوها حتى العشيه تيبغيو الدراري ينعسوا اولا بنادم كبير ينعس، كتخليوها بحال هكا. وشتي ملي كتبقى هكا معطله راه كتطلق داك السيرو، كيطلق هاد اللفت الماء ديالو مزيان مع السكر. وتنشدوا هاد اللفت ديالنا هكا. يا بسم الله. نديروا له السلوفان نغطيوه، غتغطيوه بحال هكايا في السلوفان. دابا انا دابا صاوبتو دابا الصباح، غادي يبقى حتى العشيه نبغي نعس عاد غادي نشربو. كنعزل داك الماء ديالو هكا تيتعزل داك السيرو في الجنب، وكتهزو بالمعلقه وشربوه للدراري ديالكم. واخا يبقى لا غد ليه ديروه في شي زليفه اولا شي قريعه ديال الدجاج وخليوه في الثلاجه. منين تبغيو تهزوه هكا داك السيرو سخنوا شويه، ما تشربوش للدراري حاجه بارده اولا بنادم كبير. دابا في هذا الوقت د البروده راه ما خصكمش تشربوا الماء بارد، خصكم تشربوا دائما الماء دافي باش ما كيبقاش داك الكحان في بنادم هكايا كيبقى يقبض فيه داك الكحان بزاف. هاكا خوتي كندير له هكايا ويبات، كنخليوه هكا. دابا انا صاوبته دابا الصباح، غادي نخليه حتى نبغي نعس وغادي نصفيها. هو دابا الماء هو فين كيتصفى،
شتي هو دابا هنا راه كيجمع داك الماء ديال اللفت مع السكر، كيولي كله هذا فيه سيرو. كتشربوه اخوتي للدراري الصغار في الفراش، وعاوتاني بنادم اللي كبير يشرب عاوتاني في الفراش حتى هو. اش غادي نقول لكم، تبعوه مده ديال 3 ايام، ما تبقاش فيكم ديك الكحبه، راه كتبرا ومخير. كنتمنى هذا الفيديو يا اخوتي يعجبكم، وبارطاجيوه مع الناس اللي عزازين عليكم، وديروا لي جيم. وكنبغيكم بزاف المتتبعين ديالي، ملي كتكتبوا لي في الكومونتير اخالتي بغينا هاد الوصفه، بغينا هاد الوصفه، واللي ما عرفاتش الوصفه هي النمره ديالي مكتوبه في القناه ديالي، وصيفطوا ليا ونجاوبكم. ملي كتكتبوا لي خالتي راه بغينا هادي وبغينا هادي، حتى انايا غادي نبقى نجاوبكم على الراس والعين. كنبغيكم بزاف كما متبعيني وكتطلعوا لي القناه ديالي، ربي يجازيكم بالخير. وكنبغيكم بزاف المتتبعين، كل ما كنتو نتوما ما غاديش تطلع لي القناه ديالي. كنبغيكم بزاف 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 بزاف، وبسلامه عليكم. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله بطولة العمر نتشوفوا بالخير اخوتي.